أكبر. هاي صواريخك يا بشار أسد الآن أصبحت في أيدي أبطال الجيش الحر. الله أكبر، الله أكبر، والعزة لله. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. مفاتيح، مين اللي معه مفاتيح؟ ابو العبد، ولا سيارات ما حد يعرف يشغلها. الله أكبر، الله أكبر، العزة لله. جايك على القصر يا بشار الكلب. بإذن الله. الله أكبر. الله أكبر. كتيبة شهداء الحرية. الله أكبر، ولا ما حد يعرف يشغلها. الله أكبر. يا شباب السيارات هاي. جميع الألوية والكتائب في حوران شاركت في اقتحام كتيبة السهوة. الله أكبر، الله حيهم أبطال كتيبة شهداء حوران. الله أكبر. شو؟ يلا امشي امشي امشي. شغل السيارة مش طالع بلاها. استنى يا أشرف.